السلام عليكم. اليوم غادي نعدلو المراجعة ديال الدرس الثالث. الدرس الثالث أول حاجة كنا شفنا فيه هي ال brush tool. كنا سالينا في الدروس آخرين، سالينا الأدوات ديال ال sélection، مورا شفنا ال frame، مورا شفنا ال eyedrop وشفنا spot healing. دابا وقفنا في ال brush tool. ال brush tool شنو كتعادل؟ كترسم، تقدر ترسم بها. الا كليكيتي باليمين ولا كليكيتي هنايا الفوقي تقدر تعوض ال size وال hardness. hardness بحال الشفافية، مثلا طلعت ال hardness هنايا، كليكيت باليمين طلعت ال hardness، شتو الفرق؟ بحال كطلع الشفافية ديالها. من هنايا كتقدر تلقى مثلا ال brushes ديالك، هما الانواع ديال ال brushes على حسب كيعطينا فوتوشوب شي وحدين واجدين كنقدروا نتحكموا في الاعدادات ديالها. نعدلو هادي، كنقدروا نعدلو بهم backgrounds، كنقدروا نعدلو بهم خلفيات، كنقدروا نعدلو بهم مثلا شي effectات ولا شي حاجه. هذه هي ال brush، الاغلبيه كتستخدم الرسم. الا بغيت قلنا نصغرو ال size ديالها، شنو كنبرك؟ كنبرك باليمين وكنصغر ال size ديالها. نقدر دابا نعدل، نبدل شي وحده. هيدا اللون ديال ال brush كيكون هو اللون الفوقاني. الا بدل دابا هذا درت له خضر، هي رجعت خضرا. صافي فهمناها. باش كنرجع للوري كنعدل contrôle Z. دابا ندوزو لل stamp tool. stamp tool قلنا هي بحال spot healing tool، ولكن كانت الاداة القديمه اللي قبل من spot healing tool. هاد stamp tool ما كتخدمش بال AI، يعني الا حاولت نعدل شي بلاصه، حاولت نعدل alt، ناخذ هاد البلاصه نحاول نحطها في شي بلاصه واحده اخرى، كتحطها لي نيشان، شي تحطها لي بلا ما كتراعي لا shadows لا الوان لا والو، حسبيه. هادي نفس الطريقه باش كتخدم spot healing tool. spot healing احسن منها، يعني هادي الاغلبيه ما غاديش يستخدموها بزاف هاد ال clone stamp tool. موراها دوزنا للتحديد. دابا غادي ندوزو لل partie الثالثه ديال التحديد. كنا شفنا التحديدات، نقدروا نعدلو ال sélection بال rectangle بالدائره، نقدروا نعدلو polygon lasso tool، lasso tool، نقدروا نعدلو بال AI. قلنا هادي كتسهل عليا بزاف ديال الخدمه، ولكن كاين شي اشكال حتى ال AI ما يعرفش يحددهم. مثلا نقولوا فحال هاد الباب، لا عدل لي مثلا فحال هيدا ما عرفش يحدد لي الباب بالضبط. دابا انا بقيت هيدا بلا باب، ما قدرش يحددها لي. شنو خاصني نعدل؟ خاصني نعدل فوق الباب ب sélection. باش نعدل ب sélection الحاجات اللي شفنا، عندي مربع هنايا ما يبغيش، contrôle T باش كنحيد sélection، ما غاديش يتصدق. lasso tool، lasso tool غادي نتعدب، خاص تكون يدي ثابته مزيان. كيفاش غادي نعدل؟ polygonal lasso tool ما كتقدرش تعدل الانحناءات. قلنا ال AI بعض المرات ما كيصدقش، ماشي ضروري هاد الباب، مثلا تقدر تصدق لك في هذا الباب اللي عدلته بال AI. كنقولوا حنا شي شكل دابا تلاقاو مع شي اشكال اللي ما يقدروش كاع يتعوضوا لكم. يعني باش نعدلهم بال pen tool. ال pen tool شنو هي الاداه ديالها؟ الدور ديالها هي انها كترسم. The pen tool is an essential feature in Photoshop that allows you to create precise shapes. كيفاش كنعدلو pen tool؟ كتعاوني بانني نعدل اي شكل تقريبا، حيت هي شنو فيها؟ كنقدر نعدل خط مستقيمي، كنقدر الا بركتو جبت انني نعدل انحناء. بهاد جوج الحاجات كنقدر نعدل تقريبا اي شكل كما كان. ولكن ملي كنعدل مثلا الانحناء الاولاني، الخط اللي موراه ولا النقطه اللي موراه كتصدق لي هي انحناء. ولكن الا كان عندي انا بغيتها تكون مستقيم، خط مستقيم، شنو نعدل؟ نبرك alt ونبرك في النقطه ديالي، النقطه الاخرى اللي عدلت نبرك فيها alt، يمشي لي واحد من هاد السهومه هادو. السهومه كيتحكموا في الانحناءات. دابا الا عدلت نقطه هيا تصدق لي عاوتاني خط مستقيم، نقدر نعدلو انا الانحناء ديالو. نفس الحاجه هنايا، الا عدلت normalement بركتي عادي غيوقع لي انحناء، ولكن الا عدلت alt وبركت غيعدل لي خط مستقيم. صافي. وبالنسبه لهادو شنو هما؟ هادو كيتحكموا لي في ال curveات. لا بركت دابا على contrôle نقدر نبدل ال curve ديالي الا غلطت فيه، ال curve اللي هو الانحناء هذا كيتحكم لي في ال curve ديال الخط اللي موراه. الا عدلت هيدا كنقدر نتحكم فيهم بجوج. شتي هيدا كتخدم ال pen tool ديالي. مثلا ملي كنسالي كنسد. كنسد الشكل ديالي، كنعاد contrôle entrée باش كنرجعو sélection، contrôle D باش نحيد sélection. ودابا نجربو على ديك الباب. مثلا بغيت نعدل، نبدا مثلا من هنايا حتى هنايا، زومي نعدل هنايا. هنايا عاوتاني عندي انحناء، شنو نعدل؟ نبرك ونجبد، برك ونجبد، مرة نعدل alt باش نرجعو ليه خط مستقيم. نعدل هنايا عاوتاني، نعدل واحد الانحناء صغير هنايا عاوتاني، نعدل alt باش نقدر نتحكم فيه من بعد. نعدل هيدا، نطفي هاد ال brushes هادي، هاد النقطة هنايا نعدل الانحناء. عدلت انحناء، نزيد نعوضو شوية، contrôle، صافي. نعدل عاوتاني alt باش نقدر نتحكم، حيت واخا يعطيني انحناء، الانحناءات ديالهم كيكونوا محدودين كيعذبوني. اللهم نعدل خط ديالي مستقيم وعاد نعوضو تجيني احسن. هايدو مزيان، عاوتاني نعدل alt. مثلا نقولو دابا انا غلطت في الانحناء، شنو خاصني نعدل؟ خاصني نمشي لل pen tool، نعدل هاد الناقص هادي ونقص هاد النقطة، ثاني نرجع لل pen tool ديالي ونبرك. شنو عدلت دابا؟ نقص اخر نقطة. هاد ال pen tool هادي delete anchor point كتنقص لي النقط، هادي كتزيد لي النقط. دابا نقدر باش نعدل الانحناء مزيان، نحاول نعدلو هنايا هيدا يجي مزيان. Alt ثاني نعدل تا هو ونسد contrôle zéro باش كنعدل recentrer، contrôle entrée كنعدل sélection ديالي. دابا ملي عدلت sélection نقدر نمسحها، مثلا نرجع هادي background عادية باش ما يعدليش ديك ال content aware، نرجعو layer عادية ونمسح. دابا نقدر مثلا نجيب شي تصويره، مثلا نجيبو هادي convert to normal layer، نبرك عليها ونجبدو ونحطها هنايا، contrôle D نحيد sélection، نقلب بلايص ديالها. لو انا حطيت ديك التصويره في وسط منها، هايدا كنعدلو ال pen tool ديالنا. دابا مثلا شفنا من غير هذا المثال هذا، شفنا كيفاش نعدلو على ود هذا الشكل هذا. هنايا كنت تعذبتو حيتاش مثلا عدلتوها بال pen tool. ال pen tool في الاولى الصراحة كتجي صعيبة بوحدها، واخا تكون معلم ليلة كتجيك صعيبة. في الانحناءات بعض المرات ما كيصدق لك شي الانحناء بحال قبيلاتي، تعدل هيدا شتي كيصدق لك انحناء حتى هي ما تعاوضو كيصدق شي مزيان. اما كنعدل كنبرك delete وكنعدل alt alt نمسح هذيك الخط الثاني باش يرجع لي خط مستقيم وكنكمل. خايدك بعض المرات كتعوض لي ولا مثلا كنغلط ولا شي حاجة، شنو خاصني نعدل؟ كيجيو هنايا هاد ال pen tools هادو، كنا شرحنا هادو، قلنا كتزيد. لا بركت هنايا نقدر نزيد نقطة ونعوضها، شتي نقدر نزيد نقطة ونعوضها، نقدر نزيد نقطة نعوضها، عوضها alt. هادي كتنقص، مثلا هادي بانت لي عييت ما نعوض فيها ما بغاتش تصدق، شنو نعدل؟ نعدل لا delete، غنمسحها، ها هي تمسحات لي صافي. كاين هاد ال curvature tool، هاد ال curvature tool الصراحة كيخدموا بها les professionnels، كتجي سهل من ال pen tool ديالك. كاين هاد ال curvature tool، مثلا كنستخدم انا ال pen tool ديالي انني نبرك عادي، كنحاول ما نعدلش خطوط، نعدلهم عادي هنايا. كنحاول نعدل نقطة في الراس ديال المنحنى ونقطة في الجنابات ديال المنحنى. دابا هي النقطة الاولى ديال هاد المنحنى هادي هي هادي، نعدل واحدة في الراس واحدة في الجناب، جناب الراس الجناب الراس. هادشي هذا منحنى كبير شويش، باش كنعدلو هنايا جناب راس راس. بعض المرات الراس ديال هذاك كيكون هو الجناب ديال المنحنى الثاني. كنبقى ماشي هيدا. غادي نعدل هيدا وهيدا. مرة نجيب ال curvature tool، هذيك خاصة بالانحناءات. نبرك مثلا جوج مرات غيرجع لي منحنى، نبرك جوج مرات غيرجع لي منحنى، نبرك جوج مرات غيرجع لي منحنى، نبرك جوج مرات يرجع لي منحنى، نبرك جوج مرات يرجع لي منحنى، نبرك جوج مرات يرجع لي منحنى. شتي بحال كيعاوط لي هو الراس، شتي بحال انا ما كنعدل والو. بعض المرات تقدر يوقع لكم ال défaut بحال هكا، كتزيد نقطة وكتحكم. انا ساليت مثلا هذا نزيد نهبطو شويش، وهذا نزيد نهبطو شويش، نعدل contrôle entrée. باش نعدل الشكل، شنو خاصني نعدل؟ خاصني نزيد واحد ال layer خاوية ونعمرها باللون، اما اللون هنا الا بركت contrôle backspace اللون تحتاني، alt backspace اللون الفوقاني. انا عمرتها باللون هادي، contrôle D باش نمسح، عبرت عليه شكل. شوف هي الاغلبية كاين واحد الحاجة في ال pen tool ملي يكون كنخدم دائما contrôle Z باش نرجع نتاكد انني الا بغيت نعدل شي sélection. انا دابا اخترت ال pen tool، كتشوف هنا كاين path وكاين shape. shape هي شكل، path اللي هي مسار ولا طريق. الا كنت باغي نعدل شي sélection قطع شي حاجة غنعدل ال path. الا كنت باغي مثلا نرسم شي شكل بحال هذا دابا الشكل غنعدل shape. باش shape حيتاش كنقدر ملي نعدل ال pen tool ديالي، نحاول نعاودو هذا هي، نعاودو شي شكل دغيا. هادشي كتعطيني الفرصة انني نلونو ولا نعدلو الكادر. مثلا نسالي هنايا نعدل curvature tool. كي بعض المرات كتعيقني بهذا اللون، اللون ما كيخلينيش نشوف شنو خاصني نعدل. خاصني نمشي لل fill نعدل هاد الشرطة هادي هنا، صافي كيعاود يشوف لي. صافي ملي نسالي عاد نبدلو اللون، نزيد له مثلا شي لون ولا شي حاجة. صافي هادي كتسهل عليا هاديك. ولا نسيت مثلا عدل، حيتاش ملي كتقلب ال shape ال path مثلا لقيت راسي عامل ال path بالغلط، انا عدل ديك الطريقة اللي شفنا عاد دابا، تعدل ال sélection تزيد layer خاوية وتعمرها باللون. صافي هادشي اللي شفنا في هاد الحصة هادي. نتمنى انكم تراجعوا ال pen tool وتخدموا عليها في الدار، حيتاش مهمة، احتاجوها لا في Illustrator ولا في اي sélection. خصها كانت sélection صعيبة. دابا هاد الاشكال اللي شفنا راه ساهلين شويش. نتلاقاو في الحصة اللي جاية ان شاء الله.